الأرزاق بيد الله، ورانا نخاف على أرزاقنا. بعضنا مسكين رزقك مكتوب قبل أن تخرج من بطن أمك، مكتوب رزقك وحياتك وموتك، ما الذي سيكون لك وما الذي عليك. ليش الخوف على الرزق؟ والله لو يركض الإنسان فيها ركض الوحوش لن يأخذ منها إلا ما كتب الله له. والله أن الضعيف اللي ما له أحد يسنده في الدنيا لو كتب الله له جبال الدنيا رزقا جاءته، ولو اجتمع الناس مع رجل حتى يأخذ ريالا واحدا ما كتب له والله ما يأخذه. رفعت الأقلام وجفت الصحف، ولذلك نحن نفعل السبب صح، لكن لا نظن أن أرزاقنا غير مكتوبة. كل الأرزاق كتبها الله سبحانه وتعالى. لاحظوا الله كتب الأرزاق وبارك فيها، أهم شيء أنه يبارك فيها. اسألوا الله البركة في أرزاقكم وفي عيالكم وفي زوجاتكم وفي أزواجكم وفي بيوتكم. ما تظن الكثرة هي الرزق، الكثرة قد تكون تعجبك شيء